نضيء بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا ونعلي عزم همتنا فمن طلب العلا وصل. لقد زادت الشريعة الإسلامية اللغة العربية مكانة وأهمية، فأصبحت اللغة العربية لغة الإسلام الرسمية ولغة الربط بين المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. وفهم الشريعة موقوف على فهم اللغة العربية. يقول الإمام الشاطبي رحمه الله: إن الشريعة عربية، وإن كانت عربية فلا يفهم حق الفهم إلا من فهم اللغة العربية حق الفهم. فإذا فرضنا مبتدئا في فهم العربية فهو مبتدئ في فهم الشريعة، أو متوسطا فهو متوسط في فهم الشريعة. فإن انتهى إلى درجة الغاية في العربية كان كذلك في الشريعة. فحافظوا على لغتكم واذكروا فضل ربكم عليكم القائل: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. فعلينا أن نجتهد كل الاجتهاد وأن نبذل قصارى مجهوداتنا لتحقيق هذا الهدف المنشود، حتى نكون قادرين على أن ننهل من منهل العذب ونفهم الشريعة الإسلامية من الوحيين المنزلين المحفوظين مباشرة، والله الموفق وهو من وراء القصد. أيها الحشد المبارك، مما لا شك فيه أن الخطابة لها أهميتها الكبيرة ومكانتها المرموقة السامية في الإسلام، وأن لها أثرا كبيرا ووقعا بليغا في النفوس. وقد قال أفصح العالمين النبي الكريم صلى الله عليه وسلم في مثل هذه: إن من البيان لسحرا. ولذا عني الإسلام منذ فزوغ فجره بالخطابة عناية خاصة، حيث جعلها ركنا في صلاة الجمعة وألزم على المصلين الاستماع والإنصات لها. قال الشيخ علي الطنطاوي رحمه الله: الخطب العبقريات الخالدات التي تنسج من حروف ولا تؤلف من كلمات، ولكنها تنسج من خيوط النور الذي يضيء طريق الحق لكل قلب، وتحاك من أسلاك النار التي تبعث لهب الهماسة في كل نفس. هكذا قال الشيخ عائد القرني رحمه الله: أيها الخطباء، كونوا أبطالا، ورصعوا من الحكمة أقوالا، ودبجوا من الفصاحة أمثالا، وانفروا خفافا وثقالا. وفقكم الله. أيها الحشد المبارك، والجدير بالذكر أن جامعتنا تهتم اهتماما بالغا بالنادي العربي لتطور الطلاب في مجال لغة الضاد، ولهذا تقوم بإعقاد البرنامج الأسبوعي سحاب الألهام لتحضيض الطلاب على اللغة العربية. ثم تنعقد الحفلة السنوية في آخر السنة كل عام، وهذه الحفلة السنوية من سلسلتها المباركة. فالآن نبدأ هذا البرنامج بدون مزيد من التأخر والإطالة بآية من الكتاب الحكيم والفرقان المجيد، فأقدم الدعوة إلى القارئ الكريم محمد طلحة لتلاوة القرآن الكريم. تلاوة القرآن في لحن وجلال تحيي القلوب وتغسل الأرواح، فليتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه لتنزيل رب العالمين، نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وإنه لفي زبر الأولين
أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين كذلك سلكناه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولوا هل نحن منظرون أفبعذابنا يستعجلون أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون صدق الله العظيم. ما شاء الله. إن تلاوتك لكلمات الرحمن تهدى القلب وتسكن الفؤاد. تلاوتك في القرآن سحر بين يديك تفجر في القلوب نورا وإيمانا. لقد شنفت آذاننا بصوتك الندي، جزاك الله خيرا ووفقك للمزيد. والآن أنادي الأخ عبد الرحمن وزملاءه لأن يتقدموا بأنشودة عربية، فمرحبا بكم وأهلا. من أصحاب رسول الله رجال عشرة خير الناس بعد الرسل كرام بررة صدقوا العهد مع الرحمن فجزاهم فرحا ومسرة بشراهم بالجنة سبقت يا للبشرى يا للبشرى. من أصحاب رسول الله رجال عشرة خير الناس بعد الرسل كرام بررة صدقوا العهد مع الرحمن فجزاهم فرحا ومسرة بشراهم بالجنة سبقت يا للبشرى يا للبشرى. أولهم والد عائشة زوج رسول الله وبكره أبو بكر أول من آمن الصديق رفيق الهجرة كان يحب رسول الله أبدا ليس يخالف أمره أنفق أعتق لم يتردد يرجو الله فعظم أجره. والثاني عمر الفاروق يخشاه الشيطان ويكره كان رقيق القلب قويا نزل الوحي يوافق فكرا فتح الأمصار بإيمان حكم فعدل وترك الأثر كان الإسلام غريبا حتى عز الدين بعمرا. ذو النورين الثالث وهو عثمان ذو جيش العسرة كان حيا كان رفيقا يحيي الليل ويكثر ذكرا بايع عنه رسول الله يوم البيعة تحت الشجرة جمع القرآن وأرسله للأمصار بأيدي سفرة. والرابع أقربهم رحما ابن العم وزوج الزهراء باب العلم علي كان ولي رسول الله وزهره كان كهارون إلى موسى يحفظ سره يشدد أزرا أحب الله محب علي
وابنيه الحسنين الخيرة. من أصحاب رسول الله رجال 10 خير الناس بعد الرسل كرام بررة صدقوا العهد مع الرحمن فجزاهم فرحا ومسرا بشراهم بالجنة سبقت يا للبشرى يا للبشرى. طلحة في أحد لا يخشى أبدا ما يفعله الكفرة صدق الله العهد وأنفق مالا لا يحصى من كثرة وحواري رسول الله الزبير سريع الكرة يعدل 1000 بين الناس لا يحمل حقدا أو غدرا. سعد خال رسول الله جاهد للإسلام ونسره كان مجاب الدعوة أبدا وتقيا لا يطلب شهرا. وسعيد بن زيد ابن عمرو بن نفيل ذي الفترة خاض حروبا قاد فتوحا وشجاعته رفعت ذكرا. والزاهد عبد الرحمن ابن العوف وسيد زهرة تاجر صدق ينفق كرما أما رسول الله وبره عامر وهو أبو عبيدة لم تستطع الدنيا أسره فتح الشام أمين الأمة عرف الناس جميعا قدره. من أصحاب رسول الله رجال 10 خير الناس بعد الرسل كرام بررة أبو بكر عمر عثمان وعلي وسعيد وسعد طلحة والزبير وعامر وابن العوف تمام 10. قرأت النشيد ففجرت النور في قلوبنا وفي كل كلمة حكمة تحتسيها العقول. ما شاء الله أحسنتم وأجدتم بارك الله فيكم. والآن نلتمس من الحكمين الكريمين سماحة الشيخ عرفان حفظه الله وفضيلة الشيخ نفيس أحمد حفظه الله أن يتشرفا بالجلوس على كراسي التحكيم فليتفضلا مشكورين. والآن نبدأ حفلتنا بدون مزيد من الإطالة وأدعو الأخ محمد أشرف بورنيا لإلقاء خطبة عربية فليتفضل مشكورا. إن الحمد لله الذي خلقنا إنسانا وسخر لنا كل شيء إحسانا وأشهد أن لا إله إلا الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وأشهد أن سيدنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله الذي بعث بشيرا ونذيرا وعلى آله وصحبه الذين اتبعوه عملا وإيمانا. وبعد، فقد ورد في التنزيل هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. وقال نبينا وقائدنا محمد صلى الله عليه وسلم لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن عمره فيما أفناه وعن علمه فيما فعل وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه وعن جسمه فيما أبلاه. رئيس الجمع المبارك وأساتذ المكرمين والإخوة الأفاضل، حديثنا اليوم استنزاف الشبكة العنكبوتية، فالرجاء من حضراتكم الإصغاء والاستماع له والتشجيع على ما سأقدم لكم. أيها المستمعون الأعزاء، إن نستعرض مجتمعاتنا نجد أنها تنحل أقدار الإنسانية يوما فيوما، ويتزايد انحطاط الأخلاق والسلوك كيف، وطمت عليها الفتنة طما، وتستفحل الكوارث فقما. فما هي أسبابها وما هي عللها؟ أسبابها كثيرة
وعللها عديدة، ولكن أهمها تأثيرا وأشدها إضلالا وضررا هو الشبكة العنكبوتية التي أتت على أخضرنا ويابسنا. فتنته بلية عظيمة ورزئة وخيمة لمجتمعاتنا وخاصة لشبابنا، إذ إنهم من أغلى ثرواتنا. إخواني الكرماء، ترون تطور العلوم الطبيعية وتراكم المعلومات والتسهيلات بالكشف والإنشاءات، ومن إنشاءاتها آلات الاتصالات التي آفت البلاد بها كالزرع الذي حلت به العاهات، والتي أصبحت طريقة جديدة للاندفاع وراء الهوى والشهوات. فيا للأسف على ما جرت إلينا آلات الاتصالات والشبكات. أيها الأكارم، مما لا شك أنه فيها فوائد معدودات، مثل القدرة على ربط الأشخاص على رغم بعد المسافات، وتسريع عملية إرسال المعلومات، وتسهيل التواصل بين الناس من مختلف الأجناس واللغات. وبفضل مكالمات الفيديو يستطيع الأبوان رؤية أولادهم على الشاشات، وتحميل الكتب المختلفة الموجودة على هذه الصفحات، وما إلى ذلك من الإيجابيات. ولكن في عصرنا هذا كثير من الشبان والفتيات يلطفون قلوبهم ويطفئون نار هواهم بمواد إباحية وصور شبه عارية، ومن عليه لباس الحياء بصور سافرة، وربما تمضي ساعة وساعتان بل ساعات وهو في مشاهدة صور وفيديوهات ولعب ومباريات، فبقوا يبعدون عن المأمورات والطاعات ويدنون للطواغيت والمنهيات، ثم لا يزالون يبحثون عبر هذه الشبكة عن مختلف الطرقات، ويتعلمون إنشاء العلاقات كالحيوانات لتهدية الشهوات، حتى ربما لا يرحمون على الأطفال الصغار والنساء المسنات، ويصبحون أفضاضا إلى اغتصاب البنات والأمهات، وانتهاك قدسية القربات، وحدوث المشاحنة بين الأزواج والزوجات، وفي البيوت إلى انفجار الصراعات. أيها الإخوة الأفاضل، هذه نبذة خفيفة لهذه البرامج وغيض من فيض، وهناك مزيد من البرامج عبر الإنترنت التي يغض النبل بها بصره ويجعل المجد أصابعه في أذنه. وأنا أقول بكل جراءة وصراحة إنها اختلت الظروف وأصبحت كالجروف، إلى أنه لا يستطيع الأبوان عن أنسالهم وأولادهم تصريف هذه النوائب والصروف، والمدرسون والمشرفون عمن تحت إشرافهم، وأولياء الأمور عن رعاياهم. فيا إخوتي ويا كل من عنده الشعور بمسؤولية، مرحلة الحياة هذه مرحلة حاسمة وفترة قاطعة وفاصلة. في هذه المرحلة تزكى من تزكى، وتوقى من توقى، وتدبر من تدبر، وتدهور من تدهور، وما ارتسمت فيها من صورة وانطبعت تبقى إلى دهر داهر. فتوقفوا هنا وتفكروا في قول النبي الحاشر صلى الله عليه وسلم: لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن عمره فيما أفناه، وعن علمه فيما فعل، وعن ماله من أين اكتسبه، وفيما أنفقه، وعن جسمه فيما أبلاه. فأين شبابنا من هذا الحديث؟ يفنون أعمارهم في آلات اللهو والجوالات، ولا يبالون بالعمل بما تعلموا من الفرائض والواجبات، وينفقون أموالهم فيما تلقوا من هذه الآلات، وفيها يبلون أجسامهم ليس في المامورات. فأيها الشباب، إن قضيتم كراكم فانهضوا وانفخوا في نفوسكم أولا روح الإسلام،
فتكونوا خير قدوة لأمة خير الأنام، ثم تجدون عبر التاريخ أنفسكم نحو التقدم. وإن تكن قلوبكم مشغوفة بهذه الملاهي والشبكة العنكبوتية وتناموا نوم أصحاب الكهف تنادوا صارخين يا للأسف. هذا وأختم كلامي قائلا حذرا من استنزاف الشبكة العنكبوتية، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، رزقك الله علما نافعا ووفقك للمزيد. والآن أنادي المتسابق الثاني رحمة الله أن يأتي المنصة ويلقي خطبته أمامنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين محمد رسول الله الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في شأن رسوله صلى الله عليه وسلم: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال تعالى في موضع آخر: وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. رئيس الحفل الميمون وحضرات العلماء الأفاضل وإخواني في الله، قمت أمامكم بهذه المناسبة السارة السعيدة لإلقاء خطبة وجيزة حول الموضوع محمد رسول الثورة، راجيا منكم التكرم بسماع قول المتواضع، عسى أن ينفعكم به الله تبارك وتعالى، وكتب لهذا القائل حسنات وبركات في الدنيا والآخرة. أيها الإخوة الكرماء، لا شك ولا ريب في أن نبينا وسيدنا محمدا صلوات الله عليه وسلامه رسول الثورة والانقلاب، الذي أحدث تقلبا عظيما في التاريخ البشري. فمن له شغف في تاريخ الأقوام والملل، ومن يمعن النظر في السيرة النبوية الشريفة صلى الله عليه وسلم وفي أوضاع العرب قبل البعثة، يعرف بمعنى الصراحة أن القرن السادس الميلادي أفسد عهد وأقبح عصر في طوال التاريخ الإنساني، حيث عبر الله عنه بعهد الفساد الفاشي في الشرق والغرب برا وبحرا، كما قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد المبارك: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. أيها السادة، ما كان هذا الفساد في شيء واحد، بل كان عاما غامرا كل شيء. فلم يكن هذا الفساد فساد الإيمان والعقيدة فحسب، بل كان فساد الأخلاق والأعمال، فساد الفكر والروح، فساد النظر والعمل، فساد الأكل والشرب. يخبر التاريخ بأن العرب كانوا يعبدون الأصنام ويسجدون للأشجار والأحجار، ويتفانون في الحروب، ويشربون الخمر، ويأكلون الميتة والدم والخنزير، ويهتكون الحرمات، ويرثون الأمهات، ويتحاربون فيما بينهم حتى على أمر تافه. وتستمر هذه الحروب إلى سنوات طويلة، وربما إلى 40 سنة، تتهالك فيها مئات وآلاف نفس، وكذلك يعيشون حياة الوحوش والبهائم، ويرتكبون كل رذائل وقبائح، ويفتخرون بها، ويئدون البنات وهن حياة. وكان الشرك والكفر فيهم شائعا، فلم يكن في قبيلة صنم خاص، بل عند كل رجل صنم ووثن. وكان في داخل الكعبة 60 و300 صنم، وكانت الظلمات السائدة، والحق كانت الإنسانية مشرفة على شفا حفرة من النار كادت أن تقع فيها، فرحم الله الناس وأنقذهم منها، حيث قال:
وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. أيها الإخوة الأعزة، رحم الله الإنسانية وبعث رسوله الحبيب المحبوب الصادق الأمين رحمة للعالمين، وقام رسول الله صلى الله عليه وسلم وحيدا فريدا في ذلك العهد المظلم والعصر الجاهل الأقبح، يدعو الناس إلى التوحيد والإيمان ويحذرهم من عذاب الله تبارك وتعالى ويبشر المؤمنين بالجنة، فخالفه العرب كلهم وعاندوه وكذبوه، لكن الرسول صلى الله عليه وسلم ما زال يقرع آذانهم ويهزز أذهانهم وينذرهم عذاب الله تبارك وتعالى، إلى أن آمنت به فئة قليلة من الضعفاء والعبيد في مكة. أيها السادة، كانت دعوة الرسول صلى الله عليه وسلم جارية وشمس الإسلام تنور القلوب، حتى أحدث الرسول صلوات الله عليه وسلامه بأخلاقه الحسنة ودعوته إلى الله وسيرته الطيبة ثورة عظيمة، ثورة تاريخية نادرة، ثورة إيمانية، ثورة فكرية لم يشاهد مثلها التاريخ في سفره الطويل. وكان من معجزات الرسول صلى الله عليه وسلم أنه أحدث انقلابا عظيما في العقائد والأفكار والميول والطبائع، وغير قيما جاهلية إلى قيم إسلامية، وقلب مجنة الدهر حول مجرى الحياة والتاريخ. يا أيها الإخوة، قد شاهدت الدنيا أن العرب كانوا أرذل الأقوام، صاروا أشرف الناس على وجه الأرض، والذين كانوا يعبدون الأصنام والأوثان جعلوا يكسرونها بأيديهم بالفؤوس، والذين كانوا يقاتلون للعصبية القومية بدأوا يقاتلون لله الواحد الجبار، والذين كانوا ينهبون الأموال ويقطعون الطرق جعلوا يهدون الناس إلى الحق ويدلونهم إلى الصراط المستقيم، والذين كانوا يسهرون الليالي في الرقص والغناء جعلوا يبيتون لله الواحد القهار، يقول في شأنهم القرآن الكريم: والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. فهذه التقلبات الحسنة والانقلابات الناجعة من فضل تلك الثورة العظيمة التي أحدثها الرسول صلى الله عليه وسلم، ولذلك قلت محمد رسول الثورة والانقلاب. أكتفي بهذا القدر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، رزقك الله مزيدا من طلاقة البيان وفصاحة اللسان. والآن أدعو المتسابق الثالث أمان الله أن يأتي أمامنا ويلقي خطبته حول موضوع كاتب الوحي أمير معاوية رضي الله تعالى عنه. الحمد لله الذي اصطفى أصحاب نبيه لصحبته وشرفهم بخدمة دينه وكتابته، وجعل فيهم كتاب الوحي وحراس الشريعة بفضله. نحمده حمدا يليق بعظمته وجلاله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رئيس الحفل الميمون وأساتذة المبجلين وإخواني الطلبة، الموضوع الذي سأسلط الضوء عليه أمامكم موضوع ذو أهمية كبيرة، ألا وهو كاتب الوحي معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه، فالرجاء من حضراتكم الاستماع إلي. أيها الحشد المبارك، اعلموا أن معاوية رضي الله عنه صحابي جليل وكاتب نبيل وخادم أمين للوحي المبين، الذي كتب بيمينه آيات الكتاب وصحب نبي الوحي
ومنبع الصواب، وصار على هدي الحق في أزمنة الخوف والارتياب. إنه الصحابي الفقيه والسياسي البصير، الحليم إذا غضب، الحازم إذا خطب، الذي دعا له النبي صلى الله عليه وسلم فقال: اللهم اجعله هاديا مهديا واهد به. وهي دعوة نبوية تخر لها ركب العظماء وتفوح برائحة الرضا في كل زمان وفي كل سماء. ولقد شرفه الله بصحبة نبيه، فكان من أفاضل أصحابه وأصدقهم لهجة وأكثرهم حلما وعدلا، وثبت له من الفضائل والمناقب ما يدل على علو شأنه ورفيع منزلته وكريم سجاياه. قال ابن المبارك: فما صح عندهم في مناقب الصحابة، فمناقب الصحابة على العموم، ومناقب قريش فمعاوية رضي الله عنه داخل فيه. ومناقبه كثيرة، من ذلك أنه من كتاب الوحي ومن رواة الأحاديث، وهو خال المؤمنين، خليفة المسلمين، والملك القائد، صاحب الفتوحات الإسلامية، وشهد حنينا واليمامة، وكان حسن التدبير، عاقلا حكيما، فصيحا بليغا، وكان كريما باذلا للمال، وكان يضرب به المثل. ولما سئل ابن المبارك أيهما أفضل، معاوية بن أبي سفيان أو عمر بن عبد العزيز، فأجاب قائلا: والله إن الغبار الذي دخل في أنف معاوية رضي الله عنه مع النبي صلى الله عليه وسلم أفضل من عمر ب1000 مرة. صلى معاوية رضي الله عنه خلف النبي صلى الله عليه وسلم فقال: سمع الله لمن حمده. فقال معاوية رضي الله عنه: ربنا لك الحمد. فما بعد هذا فأصحاب النبي صلى الله عليه وسلم لا يقاس بهم أحد. وكانت خلافة معاوية رضي الله عنه خيرا للمسلمين، انطفأت بها الفتن، واجتمع المسلمون على راية واحدة، وعادت الفتوحات، واشتهر في عهده ما يسمى بالصوائف والشواتي، وهي غزوة الشتاء والصيف. ومع ما أعطاه الله وفتح عليه من الملك، كان زاهدا منصرفا عن الدنيا، وكان حريصا على تعليم المسلمين سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان كثير البكاء من خشية الله. فلا تغتروا أيها المسلمون بفتن أهل الأهواء، ولا تصدقوا دعاوي الرافضة والخوارج، فإنهم طعنوا في خيار الأمة واستباحوا أعراض الصحابة، وخصوا معاوية رضي الله عنه بالطعن حسدا وغيظا. يقول الله عز وجل مزكيا إياه: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. فمعاوية رضي الله عنه داخل في هذه الآية بإجماع العلماء. أيها المستمعون الكرام، اعلموا أن الصحابة كلهم عدول، وأنهم نجوم الهدى وأعلام التقى. وقد أجمع أهل العلم على أن معاوية رضي الله عنه ممن صحب النبي صلى الله عليه وسلم وكتبوا الوحي بين يديه، وأنه من أفاضل الصحابة وأعاقلهم وأولي البصائر والحلم. قال عبد الله بن المبارك: معاوية عندنا ميزان، فمن تنقصه فهو متهم على الصحابة، فكيف يأتي سفيه جاهل يسبه؟ وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا أصحابي. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا ذكر أصحابي فأمسكوا. فلا يجوز للمسلمين أن يصغي إلى أخبار المؤرخين وجهلة الرواه وضلال الرافضة والمبتدعين القادحين منهم رضي الله عنهم وأرضاهم. ومن لا يرتع فليبشر بلعنة الله، فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تسبوا أصحابي فعليه لعنة الله، ومن سب أصحابي فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. وهنا أختتم كلامي هذا، وآخر دعوانا الحمد لله. ما شاء الله، اللهم زد فزد. والآن أنادي المتسابق الرابع منهاج الإسلام عسام أن يأتي أمامنا، فليتفضل مشكورا. الحمد لله
الحمد لله الذي أعلى مكانة الصحابة في مقام حضرته قدرا، ورفع لهم في أرضه وسمائه حمدا وذكرا، والصلاة والسلام على عبده ورسوله تقصر الهمم عن وصفه نظما ونثرا، وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما لا ينقضيان عدا وحصرا. أما بعد، فيا أيها الحفل الكريم، حديث اليوم عن خير جيل عرفته البشرية. إنهم الرجال الذين صدقوا ما عاهدوا الله عليه وما بدلوا تبديلا، وما حادوا عن نهج الهدى والرشاد قيد أنمله. إنهم السابقون الذين تمثلوا هذا الدين في أكمل صورة وأبهى صفة، وطبقوا هدايته على نحو لا يتكرر أبدا. إنهم صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، مصابيح الدجى، شموس الهدى، سادة الأمة وعنوان مجدها. هم قدوة المؤمنين وخير عباد الله بعد الأنبياء والمرسلين، أغزر الناس علما وأصدقهم إيمانا وأحسنهم عملا. بدمائهم وأموالهم وصل الإسلام إلى أطراف الأرض، وبجهادهم وتضحياتهم قام صرح الدين وانهدم بنيان الشرك. صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك الجيل القرآني الفريد الذي تخرج من مدرسة النبوة، وكان لهم قصب السبق في اتباع النبي صلى الله عليه وسلم ومؤازرته ونصرته، فاستحقوا الفضل والشرف، وأضحت محبتهم واجبة على كل مسلم، والانتقاص منهم وسبهم من كبائر الذنوب. شهد لهم ربهم بصلاح شرائرهم واستقامة ضمائرهم، فرضي الله عنهم وأرضاهم. إنهم جيل فريد في إيمانه وجهاده، وفي علمه وعمله وصدقه وإخلاصه. يعجز اللسان عن وصف مآثرهم، ويكل القلم عن تعداد فضائلهم. أيها الأكارم، ما أعلاها من منزلة وما أشرفها من مكانة تبوأها الصحب الكرام، ونالها هؤلاء العدول الخيار، شرفهم الله برؤية نبيه واستماع حديثه ونصرته. هم أنصار الملة وأعوان الدين وحفاظ الشريعة والليوث الصدام وهداة الأنام، فكانوا خير صحب لخير نبي. أثنى الله عليهم ثناء عطرا ليس في القرآن فقط، بل أثنى عليهم في التوراة والإنجيل. لقد مثلوا في الإنجيل بالزرع المنتشر القوي، فهم كالزرع في نفعهم للخلق واحتياج الناس إليهم. إن الصحابة كلهم عدول موثقون، وثقهم الله في كتابه، وعد لهم رسوله في سنته، فلم يبق فيهم لقائل مقالا ولا لمتكلم مجالا. أولئك أصحاب النبي وحزبه، أولئك أصحاب النبي وحزبه، ولولاهم ما كان في الأرض مسلم، ولولاهم كادت تميد بأهلها، ولولاهم كادت تميد بأهلها، ولكن رواسيها وأوتادها هم، ولولاهم كانت ظلاما بأهلها، ولكن هم فيها بدور وأنجم. هكذا كان أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، فحق للأمة أن تفخر بهم وتباهي سائر الأمم. أيها الأفاضل، ومن أصول عقائد أهل السنة والجماعة التأدب مع صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، والاستغفار لهم وإمساك اللسان عما شجر بينهم من خصومة واقتتال، فرضي الله عنهم وجمعنا معهم في الفردوس الأعلى. وأختم خطبتي هذه بقول ابن أبي داود رحمه الله: وقل خير قول في الصحابة كلهم، وقل خير قول في الصحابة كلهم، ولا تك طعانا تعب وتجرح،
فقد نطق الوحي المبين بفضلهم وفي الفتح آي في الصحابة تمدح وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. اللهم اجمعنا مع الصحابة الكرام في الفردوس الأعلى آمين. وبعد ذلك أنادي الأخ محمد إرشاد بستي أن يأتي أمامنا ويلقي خطبته حول موضوع فلسطين والأقصى في قلب كل مسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي في عليائه تعالى وتقدس واصطفى من البشر رسلا ومن البقاع رباعا مباركة وقدس وجعل القبلة الأولى والمحشر في الأخرى إلى البيت المقدس والصلاة والسلام على أفضل رسله وخاتم أنبيائه صاحب الإسراء والمعراج الذي جاء بالحنيفية السمحة النقية البيضاء فبها قام الإسلام وعليها تأسس وعلى آله وصحبه الأولى فتحوا بجهادهم وكفاحهم هذا البلد المبارك والمسجد المقدس. أما بعد فمن أين أبدأ يا عيون فلسطين وإن في قلب كل مسلم من قضيتك جروحا دامية وفي جفن كل مسلم من مآسيك عبرات هامية وله بإسلامه عهد لفلسطين من يوم اختارها البارئ للعروج إلى السماء ذات البروج. أيها القدس يا فلسطين الإباء إذا كان حب الأوطان من أثر الهواء والتراب والمآرب التي يقضيها الشباب فإن هوى المسلم لك أن فيك أولى القبلتين والمسجد الأقصى الذي بارك الله حوله وأنك كنت نهاية المرحلة الأرضية وبداية المرحلة السماوية من تلك الرحلة الواصلة بين السماء والأرض صعودا بعد رحلة آدم الواصلة بينهما هبوطا وإليك ترامت همم الفاتحين وترامت الأينق الذلل بالفاتحين تحمل الهدى والسلام وشرائع الإسلام وتنقل النبوة العامة إلى أرض النبوات الخاصة وثمار الوحي الجديد إلى منابة الوحي القديم. أيها المسلمون المسجد الأقصى والأرض المقدسة وفلسطين وبيت المقدس أرض النبوات ومصر الرسول وإرث الأمة الخاتمة التي يسكن قلب كل مسلم ويسكن المسجد الأقصى وقبته في حبة القلب أرعاه ويرعاني بقاع باركها الله وبارك ما حولها أكثر أرض في هذه الدنيا خطى فيها الأنبياء ما زجت نسماتها أنفاسهم وأصاخت أفياؤها لتراتيلهم ومناجاتهم وتبلل ثراها بدموعهم ودمائهم في أوديتها وعلى وهادها درج أكثر الأنبياء واستقبلت فجاجها وحي الله من السماء لا يكاد واد من أوديتها لم يشهد مرور نبي ولا مرج من مروجها لم يسمع تسبيحة رسول لو نطقت حجارتها لروت لنا حكاية بعثة ولو تكلمت جبالها لقصت علينا مولد رسالة ولو انحصر ظاهرها عن باطنها لهالتك كثرة مراقد الأنبياء هنالك ووفرة رفات الصالحين والأولياء من كل الشرائع كذلك. أمة الإسلام الواجب المتحتم علينا في زمن التطبيع والتهويد والصراع هو اليقظة والاجتماع والعمل الجاد والائتلاف وترك الخلاف والسعي الدؤوب لتحرير الأقصى من براثن اليهود المحتلين الغاصبين والحفاظ على مقدسات المسلمين. والأقصى اليوم ينادي عمر الفاروق وصلاح الدين الأيوبي
وعبد الحميد العثماني وأمثالهم، فهل من مجيب وهل من مشمر وهل من معيد للأمة عزها ومجدها. يا أقصى المبارك، لك في القلوب منازل ورحاب، لك في القلوب منازل ورحاب. يا قدس أنت الحب والأحباب، لي المسجد الأقصى ولي ساحاته، والمنبر المغدور والمحراب. لي سفر تاريخ أضاء سطوره، مجدا صلاح الدين والخطاب. لي ذكريات لي أمان لي رؤى، لي فيك غاليتي صبا وشباب. تاريخ شعبي في حماك مسطر، شهدت عليه مآذن وقباب. يا قدس قد شاء الإله فأنت لي، بهواك يجمعني دم وتراب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله العلي العظيم أن يحرر المسجد الأقصى من أيدي اليهود الغاصبين والصهاينة المحتلين، آمين. وبعد ذلك أمامكم الأخ ذو الفقار فورنيا أن يأتي أمامنا ويلقي خطبته. الحمد لله، الحمد لله الذي جعل لنا الأرض قرارا وخلقنا فيها أحرارا، وأشهد أن لا إله إلا هو الذي دعا إلى عبوديته مرارا وتكرارا، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ومتبعيه تصديقا وإقرارا. وبعد، فعن أبي سعيد سعد بن سنان الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا ضرر ولا ضرار. رئيس الحفل المبجل وأساتذة المكرمين وإخوة المستمعين، موضوعنا في هذا الاحتفال المبارك دور المسلمين في استقلال وطننا الهند. ولا شك أن هذا الموضوع ذو عناية كبيرة، فالرجاء من حضراتكم الإصغاء له والاستماع. إخوتي في الله، لقد أعطى الإسلام للإنسان حرية الفكر وحرية القول وحرية العمل، لكن في الإطار المعقول الصحيح من عدم الإضرار بالآخرين وعدم الإضرار بالنفس، حتى أن الأكل والشرب المضرين ضرارا بالغا لا يجوزان، لأنهما إضرار بالنفس. والسباب بالقول والضرب ونحوهما غير جائزة، لأنها إضرار بالآخرين. فلهذا لما سيطرت الإفرنج على وطننا الهند، وجب علينا حصول الحرية من هذه السيطرة الاستعمارية والسلطة الأجنبية. فوقع هناك حادثة تاريخية وواقعة ذات حمية، وهي أن المسلمين وبخاصة العلماء ضحوا بنفوسهم ولم يبالوا بأموالهم ولا بأولادهم لرفع السيطرة الأجنبية من قوات الإفرنج الغاصمة اللامذهبية عن الوطن، دولتنا الغالية والوطنية، وانتشال البلد من براثنهم البربرية وسلطتهم الاستعمارية. وبخاصة عام 57 و800 وألف للميلاد قاموا بالدور الكبير في مسيرة التحرير. والحق أن فتوى الجهاد من رفيع العماد الشيخ عبد العزيز المحدث الدهلوي نفخ الروح في عروق هذه الحركة، فلبسوا الشكة، وممن رباه الشيخ السيد أحمد الشهيد والشيخ إسماعيل الشهيد والشيخ عبد الحي رحمهم الله رحمة واسعة.
قد حببوا الجهاد في البلاد كلها إلى الصغار والكبار اعتمادا على العزيز الجبار في وقت بنات الضمار. وقد كانت مست الحاجة إلى مثل هذه العواطف لكفاح هذه الكوارث، وبقيت هذه العواطف مضطرمة والنزعات حميسة كما تشهد بها عداوة الإفرنج الدسيسة. وفي بعض الأماكن خروج المجاهدين على هذه الحكومة الخسيسة. وحركة الشيخ محمود حسن الديوبندي المعروفة بحركة المنديل الحريري. إخوتي البررة، عصارة الكلام أن أبواب الاستقلال تعطرت بعطر الجهاد النضالي والتضحية والتفاني، وتفانى المسلم كالذي قلبه مستهام، وخاصة العلماء ورجال العمام، وهدفهم تحرير الوطن عن ثقافة أجنبية وإنهاضه اقتصادا وتعليما، والترعرع في حضن الوطن مع حقوق المواطنة، والتمتع به في حرية كاملة، والاستفادة من العدل في كل شعبها الشاملة. وقد تم استقلالها بعدما رمى المواطنون أعداءهم عن قوس واحدة، وتم نفاذ القوانين الديمقراطية سنة 50 و900 وألف للميلاد، كما كان يتمناها الأبطال في سير التخلص من السيطرة الأجنبية. ولا شك أن هذا ينم عن ديمقراطية جمهورية علمانية. ولكن يا للأسف على الحكومة القومية التي تنتخب محافظة على القوانين المدنية وخدمة للمجتمعات البشرية، اتخذت هذه القوانين وراءها ظهرية. إخوتي المبجلين، من ينكر من ذوي المروءة والخبراء وقلب سليم والعقلاء أن ما تحدث من اضطرابات مذهبية واشتباكات سياسية وصدام قومية وطبقية يظلم فيه المسلمون ثم هم الذين يسجنون، وقد قاسوا قبل الاستقلال مشقة القيود والسجون، ثم بإجراءات عصبية يمرون، ففي بؤس وحرمان يعيشون. ثم إذا تغيرت الأوضاع إلى الأمن والاستقرار فمنهم من يسعى نحو التقدم في الاقتصاد والصناعة والتعليم والفنون والعمارة، عملا بالقاعدة المعروفة: انصر نفسك من نفسك. تفاجئه الفجائع وتعوقه عن السعي العوائق، فلا تزال أمامه صعوبات وعقبات، ولا يرغب في نصرته والمساعدات، بل بين الفينة والأخرى يعامل كالأجانب، وينسى بذل دمائه الثمينة وتضحياته العظيمة. إخوتي في الله، هذه الحوائن في هذا العصر الراهن ليست فقط هذه، فقد ذكرت غيضا من فيض وهناك المزيد. ومع هذا نقول: هممنا كالجبال الشامخة، وأهدافنا لوطننا عالية، وليس الوصول إليها خارجا من وطننا، لأن أهله قوم حي، وما ذلك على الله بعزيز، وما توفيقي إلا بالله. اللهم احفظنا أرضنا الهند ما شاء الله. وبعد ذلك أمامكم الأخ محمد احتشام، فليتفضل مشكورا. الحمد لله، الحمد لله الذي نزل على عبده الفرقان ليكون للعالمين نذيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تشد الرحال إلا إلى 3 مساجد: مسجد الحرام ومسجد الأقصى ومسجد هذا. رئيس الحفل المبجل والضيوف الكرام، إني أريد أن أقدم أمامكم في هذه الحفلة المباركة الميمونة حول الموضوع المسجد الأقصى يناديكم. رئيس الحفل المبجل: المسجد الأقصى بقعة مباركة، بقعة مشرفة، بقعة منورة، بقعة نيطت بها ذكريات نورانية، بقعة تتعطر منها نفحات إيمانية، نفحات ربانية، نفحات دينية، تتفتح بها الأزهار المتنبئة العطيرة من الإيمان واليقين، بقعة مربوط بها تاريخنا المشرق، بقعة أسرى بها حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم، عرج إلى رفيقه الأعلى، فهناك تكلمه من وراء حجاب وشاهد المناظر الغيبية من الجنة والجحيم. هذا هو المسجد الأقصى الذي بناه نبينا الجليل سليمان عليه السلام لعبادة الله وحده، وهو القبلة الأولى التي توجه إليها المسلمون في عباداتهم وصلواتهم إلى أمد مديد، حتى أمر نبينا الخاتم بالاستقبال قبلة التي بناها إبراهيم خليل الله: فول وجهك شطر المسجد الحرام. لكن يا إخواني، احتلت عليها إسرائيل غاشمة ظالمة، غاشمة جائرة، وإنها تبذل قصارى جهودها لهتك التقدس من المسجد الأقصى. إنها تدس دسائس عميقة لإعادة الهيكل السليماني. إنها تؤامر مؤامرات خطيرة لهدم الكعبة المقدسة الأولى، فتحفر حفرات عميقة حولها لتزلزل أركانها من أصلها. إنها تدبر مخططات دنسة فتقيم فيها محافل الرقص والغناء، وتفتح أبوابها للعاريات الفاحشات فتجول فيها باديات عن نحورهن وسيقانهن متنزهات كأنهن يتفرجن في مقام الخلاعة والفجور. والحكومة الإسرائيلية الغاصبة والقوات اليهودية تمهد السبل لإهانة تقدسها وإبادة وقارها الشامخ الأعلى. هذا هو أكبر شغل لها وأعظم هدف لها. والحكومة الإسرائيلية اللئيمة متأسسة من أول يومها لتحقيق هذا الغرض المشؤوم. إنها بدون مبالاة بالقوانين العالمية والحقوق الإنسانية تسفك دماء الأبرياء الفلسطينيين من الرجال والنساء والشبان والشيوخ والأطفال المعصومين لتنزع هذه الأرض المقدسة. يا أيها الإخوة، هذا الأمر وهذا التسلط الجابر الجائر هل وقع في ثوان ودقائق؟ وهذا القبض الإسرائيلي هل حدث في لحظات أو لمحات؟ لا، لهذا التسلط الغاشم تاريخ طويل، والمؤامرات اليهودية العالمية تعمل له من أمد مديد. الإجراءات الصهيونية الخبيثة نشيطة قوية من قرن بل أكثر من ذلك لتحقيق القبض والتسلط على الأرض المقدسة التي بارك الله حولها. والحكومات المسلمة وحكماؤها وكبراؤها غافلون كل الغفلة، نائمون تمام النوم
معرضون عن الأخطار العظيمة التي تحدق بهم وشعائرهم حتى تمهدت الطرق وتيسر الغضب لليهود على المسجد الأقصى وبناء الهيكل السليماني. وهنا أكمل كلامي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، اللهم زد فزد. وبعد ذلك أدعو طالب من الصف الخامس محمد عيسى أن يأتي أمامنا ويلقي خطبته. ويلتمس من الإخوة الخطباء أن يختصروا خطبهم ويكملوها في حدود 4 دقائق نظرا إلى ضيق الوقت. شكرا. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وقال: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيلي. أيها الأخوة في الله، إني أريد أن ألقي أمامكم في هذه الحفلة المباركة خطبة وجيزة حول المذاهب الأرضية والنظام السماوي. أيها الأخوة في الله، آلاف مؤلفة من الأديان والمذاهب ظهرت على هذا الوجه من الأرض، وأنواع متنوعة من النظريات والوجهات برزت وطلعت، وتنوع الناس اعتناقا وقبولا. هذه أمة يهودية، هذه أمة نصرانية، هذه أمة بوذية، هذه أمة زردشتية، وما إلى ذلك من الأمم المتعددة المختلفة. أيها الأخوة في الله، هذه الأديان على تحريفات الغالين وانتحاء المبطلين إنها تقوم على التقاليد الإنسانية أم القوانين الرسمية، إنها تقوم على الأوهام الغالية أم الأفكار البشرية، إنها تقوم على الخزعبلات أم التوهمات الباطلة. فكيف تستطيع تسعد البشرية؟ وكيف تصلحها وتربيها تربية إنسانية، تربية خلقية، تربية بشرية، تربية تحث على الخير وتمنع من الشر؟ إنها تفلس وتضعف في بنائها وأساسها، فكيف تكون معوانا فيرجى؟ إنها خائبة خاسرة، وأصحابها تسود وجوههم وترهقها ذلة وهم في الآخرة يخسرون. أيها الأخوة في الله، كيف تقابل هذه الأديان الإنسانية ذلك الدين القويم الذي أنزل من فوق 7 سماوات؟ كيف توازن ذلك الدين الذي خلقه اللطيف الخبير؟ كيف تواسي ذلك النظام السماوي الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه؟ كيف تواجه ذلك النظام الذي يدعو من دار الآخرة ويمنع من إيثار الدار الفانية؟ بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. كيف توازي ذلك الأديان ذلك المستقيم الذي يعلم خالقه وحاكمه كل شيء؟ إنه عليم بذات الصدور، إنه غفور رحيم، إنه مالك يوم الدين، إنه خلق فقدر، إنه خلق فسوى، إنه لطيف خبير، إنه فالق الحب والنوى، يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي. إنه صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أيها الأخوة في الله،
هذا الدين السماوي الذي يصلح ويربي والذي يصلح ويقيم والذي يمنع الشر والفساد والذي ينشر الأمن والعدل والذي يربي تربية مفيدة صالحة، تربية تحتاج إليها الإنسانية اليوم، تربية تهذب النفوس وتثقف العقول. أيها الأخوة في الله، فنعزم على نشره ونشر في تعليمه كله لتكون الإنسانية تسعد في ظلاله الوارفة سعادة أبدية حقيقية. واجهد ولا تكسل ولا تك غافلا، واجهد ولا تكسل ولا تك غافلا، فندامة العقبى لمن يتكاسل. واكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. نعم أيها الأخ، إن الدين عند الله الإسلام. جزاك الله خير ووفقك للمزيد. وبعد ذلك أنادي الأخ محمد سفيان أن يأتي المنصة ويلقي خطبته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقد قال الله تعالى في كلامه المبارك: إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. صدق الله العظيم. وقال نبينا وسيدنا صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. رئيس البرنامج وزملائي الكرام والمستمعون، قد تلوت أمامكم آية من القرآن الكريم الآن كما سمعتم، وهكذا قرأت حديث النبي المحترم صلى الله عليه وسلم الذي يظهر خصائص القرآن العظيمة ومرتبة من يشتغل بالقرآن تعلما وتعليما. إخواني في الدروس، إني أود أن أسعد بتبيين فضائل القرآن وأحظى بأن أكون رطب اللسان بذكره الكريم. أيها الإخوة، هل أنتم تعلمون ما هو القرآن؟ القرآن هو الكتاب الذي نزل الله عز وجل من السماء إلى الدنيا على عبده الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. والقرآن هو الكتاب الذي فيه دستور الحياة الإنسانية، والقرآن هو الكتاب الذي نزل لهداية الناس إلى الطريق المستقيم، والقرآن هو الكتاب الذي فيه شفاء للناس بما في الصدور. أيها الإخوة، فعلينا أن نعمل بما جاء في القرآن بعد أن تقبلنا دستور حياتنا، وأن نأخذ أحكامه بالنواجذ، ونحث إخواننا المسلمين على أن يعيشوا بمنهاجه ويسلكوا سلك هدايته في كل زمان ومكان. ولكن نحن نعلم جيدا أن كثيرا من إخواننا المسلمين لا يتوجهون إلى هذا التنزيل العزيز وأحكامه ومسائله، ويقضون أن يتلوا جزءا أو آية من القرآن للبركة واليمنة، بالإضافة إلى ذلك لا يريدون أن يبعثوا أولادهم إلى المدارس العربية ليتلقون القرآن والسعادة بتلاوته، مع أن النبي الكريم صلى الله عليه وسلم قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أيها المستمعون، هذا الحديث يحث كل منا على تعلم القرآن بأنفسنا، ويكلف أولادنا بتعليمه وعمله. واعلموا قد فاق أهل القرآن ومن قام بتحفيظه والعاملون به على سائر الناس، ومعلم القرآن يحظون بالشرف وعلو المنزلة على غيرهم من المسلمين في الدنيا والآخرة. ألا تعلمون المثل الذي ضربه رسول الله صلى الله عليه وسلم لمن حفظ القرآن ولمن لم يحفظه؟ مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن مثل الأترجة ريحها طيب وطعمها طيب،
ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن كمثل التمرة التي لا ريح لها طيب وطعمها حلو ومثل المنافق الذي يقرأ القرآن كمثل الريحانة ريحها طيب وطعمها مر ومثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنزلة ليس لها ريح وطعمها مر. أيها الإخوان، فعلينا أن نعمل بما جاء في القرآن. فيا إخواننا في الله، إن رسولنا صلى الله عليه وسلم يدعونا بهذا المثل إلى القيام بحفظ القرآن ويرغبنا فيه، إذ هو روح حياتنا ونور هدايتنا المستمعون. هذا هو القرآن المبارك الذي لعنه الله القرآن، الذي أعلن الله تبارك وتعالى صيانته وقال في كلامه: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. فهل يسكن رجل تحت السماء بعد إعلان هذه الصيانة أن يستطيع ضياعه ودرسه ويطيق محوه ويقتدر على تحريفه وتبديله؟ فيكون الجواب: لا، أنتم تعلمون. فرأى العالم رأي العين وشاهدت الدنيا كلها ثورة كبيرة ضد هذا الكتاب المقدس في أزمنة مختلفة، ولكن فشلت كل ثورة وبقي هذا الكتاب محفوظا مامونا مفيضا نوره، ويستمر إن شاء الله هكذا إلى قيام الساعة. ولن تلد رجلا نابغا يستطيع تحريفه. وكيف يتوجه الناس إلى المحو والتحريف؟ هذا يبعد عنهم كل البعد، لأنهم لم يستطيعوا ولن يستطيعوا أن يأتوا بمثل سورة من سور القرآن. والقرآن تحداهم جميعا: قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. وقال في موضع آخر: فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. إن الكفار بذلوا جهودهم الجبارة واختتموا مواهبهم البالغة في هذا الصدد، ولكن أخفقت مساعيهم المكثفة ورسبوا في هذا العمل الشنيع. تعالوا إلى كلمة التوحيد فنتضامن ونتوحد ونكون محبين لدى الله. وبذا أختتم كلامي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وأدخلنا في الجنة بالقرآن، آمين. وبعد ذلك أدعو المتسابق العاشر محمد أن يأتي أمامنا ويلقي خطبته حول موضوع كيف تقضي أيامك أيها الطالب. الحمد لله الذي أنزل برحمته آيات الكتاب وأودع فيها العلم والحكمة ليذكر أولو الألباب، فيضل بها من يشاء ويهدي به من أناب. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المنيب الأواه الأواب، صلاة وسلام على ذاك النبي وعلى الأهل والأصحاب ومن تبعهم إلى يوم المآب. وبعد، فقد قال الله الغفور التواب: وقل رب زدني علما. رئيس الحفل المبجل وأساتذة المربين والطلبة الأفاضل، أود التحدث معكم اليوم عن موضوع هو على جانب عظيم من الأهمية، وهو كيف تقضي أيامك أيها الطالب. فالرجاء من حضراتكم إرعائي أسمعكم وتشجيعي على ما سأقدم أمامكم. معاشر الإخوة، هذا الأمر يعرف جليا أن الدنيا لا يمكن حصولها من غير جهد وجد، فالعلم الذي هو ميراث الأنبياء وثروة عظيمة للأتقياء ونور ينور القلوب السوداء، كيف يمكن تلقيه بلا تكلف وكد؟ فالعلم يقتضي العزائم القوية والهمم الرفيعة التي لا يتعرض لها الملل ولا يقع فيها الخلل. أيها المستمعون، ما من شخصية عبقرية هناك في أقسام العلوم والفنون إلا أنها لم تعد تحمل العقول الواعية مكان العقول الخاوية، والنفوس الجادة مكان النفوس الباردة،
والهمم الصامدة مكان الهمم الفترة، وكرست لها حياتها الطاهرة، إذ هم عرفوا أن العلم شيء لا يعطيك بعضه حتى تعطيه كلك. فأيها الطالب، ليكن هذا نصب عينيك ما دمت في مسيرتك العلمية، وحتى يغبطك الدنيا ومن فيها، فبذل الجهود في هذا الطريق أمر مقرر وواقع من غير شك، ولكن له وسائل وذرائع، منها بذل الغالي والرخيص والنفس والنفيس، وعدم إضاعة الوقت في شيء لا يسمن ولا يغني من جوع، ومنها طلب التعاون والتوفيق من الله الرفيق، إذ من وقع في ورطة من الورطات وبؤرة من المشكلات يحتاج إلى دعائم قوية وأسباب منيعة تخرجه عن تلك الأوضاع الحرجة ويتفلت بها من البؤرة العميقة. كذا حصول العلم وطريقه قد تتعرض للطالب فيه الصعوبات من نفسه التي تحب تدنيسه بالجهالات، ومن الشيطان الرجيم الذي وعد خلقه بالضلالات، فليعتمد على الله الذي يخرج النور من الظلمات وينبت جنات من حبات، وعلى جميع السلطات، ويحب تكفير السيئات، وهو ولي التوفيق ووالي التيسير في جميع الحاجات، اتباعا بعمل رسول الكائنات، أنه إذا لحقه حزن أو حائجة يدأب في ذكر الله تعالى، وبخاصة في الصلوات. أيها الطالب، إن كنت تحب رسوخ الدروس والعلوم في الجنان وتجليها في الكيان، فخذ دواء النسيان بترك الإثم والعصيان، إذ العلم نور من الله، والنور لا يهدى لعاص، كما قال الإمام الشافعي رحمه الله: شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي، وأخبرني بأن العلم نور، ونور الله لا يهدى لعاصي. وتوجه إلى نصرة ودعامة بذكر الله صباحا ومساء، فبذكر الله تطمئن القلوب. ولكن يا للأسف، كم من طالب أكان من المجتهدين أم المتقاعسين قد أهمل ذكر الله تعالى من قلة التحفظ أو عدم التيقظ، حتى لا يكترث للمكتوبة، فضلا عن النوافل المشروعة الذي لا يليق بمسلم، فضلا عن طالب العلم الذي هو ملم معم. وخطط أيها الطالب خطة عملك، ثم كرس نفسك على درسك، ولا يخصك أمر لغير كتابك، والمراجعة راجعها حتى تترسخ في ذاكرتك، ولا تحفظ عن ظهر قلبك إلا بعد فهمك، إذ الحفظ من غير فهم قد لا يتثبت في الأذهان، وسرعان ما ينسل من الأجنان. أيها الطالب، وجانب الجوالات وغيرها من أسباب اللهو والآلات، فإن هذه الآلات كالعاهة النازلة على محاصيل الأرض والغلات، وبها لا تكاد تستريح إلى غاية من الغايات، حتى تنبعث نفسك وراء غاية غيرها، فلا تفنى مطامعك ولا تنتهي متاعبك. ولا تسافر من غير طائلة، لأن السفر قد يتسبب بتعرض الأذهان لأخيلات فاسدة وتعقيدات غامضة، ويفقد الهدوء والطمأنينة، ثم في إعادة الأمور إلى نصابها تضيع أيام ثمينة. وإذا وسوس الشيطان في صدرك قائلا: هل أدلك على ملك لا يبلى وعلى نعم لا تحصى، فانظر إلى مكانة علماء الدين في كتاب ربك المبين، وإلى قيمهم السامية في جنة عالية قطوفها دانية، وإلى خصاصة الجهل الظاهرة الذي ذم في الأحاديث الرائعة وآيات الله الباهرة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من أشراط الساعة أن يرفع العلم ويثبت الجهل، ويشرب الخمر ويظهر الزنا، ففي النظر فيها تعود إلى وظيفتك القديمة. هذا وهنا أختتم كلامي وأقول: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صدقت أيها الأخ، العلم نور من الله، ونور الله لا يعطى لعاصي. وبعد ذلك التمس من الأخ زاهد الإسلام أن يأتي المنصة ويلقي خطبته حول موضوع من مزايا الإسلام، فليتفضل مشكورا. الحمد لله الذي برأ البرية وأنزل لها الشريعة وزينها بالخصائص والمزية، ووصف المؤمنين بها بالخيرية،
وأشهد أن لا إله إلا هو الذي عالم الغيب والشهادة وأشهد أن محمدا عبده وصاحب هذه الشريعة فصلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الذين سابقوا في فضيلة الخيرية. وبعد، فقد قال الله تعالى في كلامه المجيد: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. رئيس الحفل المبجل والإخوة الأكارم، الموضوع الذي اخترته اليوم موضوع مهم وهو من مزايا الإسلام، فأرجو من حضراتكم الإصغاء والاستماع إليه. إخوتي البررة، قد تميزت الشريعة الإسلامية عن بقية الشرائع والقوانين الوضعية بعدة ميزات، فأحكامها لا مثيل لها، وفي سهولة العمل بها لا نظير لها. وإن هذه الشريعة لها خصوصية الاستقلال ومزية الاستقبال، وتجد بينها وبين الفطرة الإنسانية الموافقة، وتشعر بينها وبين العقول السليمة بالمطابقة، وترى لها خصيصة المصادقة، ولها تلبية رغبات الفرد والجماعة وفق الحدود المحدودة. أيها الإخوة، إن هذه الشريعة الإسلامية لها الكمال كله ولها الجمال كله، فأحكامها كاملة ومناهجها شاملة وقواعدها متكاملة. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة، وهي نزلت سالمة من النقص والخطأ ومن العيب خالية، وستبقى ما كان عليه في الباقية. قال تعالى: وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وإن هذه الشريعة الإسلامية محفوظة من أي تحريف صغير وكبير وأي تبديل من أي شرير، فقد تكفل بحفظها الله العليم الخبير. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وإن هذه الشريعة الإسلامية لها خصيصة الثبات، لا تسقطه القوات والجماعات، فهي تدوم لا تتعرض لها هفوة من الهفوات، ولا يزلزلها موت من الأموات، ولا تضعفها ذات من الذوات. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. وإن هذه الشريعة لها خصيصة الشمول والصلاحية، ومهما اختلف الزمان والمكان ومهما نزلت النوازل واختلفت الحوادث، قال تعالى: ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى وبشرى للمسلمين. وإن هذه الشريعة لها خصوصية الوسطية والاعتدال، فلا غلو فيها ولا احتمال ولا إفراط فيها ولا تفريط، بل بالتوازن تحيط. فلا تجد في تشريعاتها الميلان في جانب على حساب جانب في وصية من الوصايا وقضية من القضايا. وإن هذه الشريعة لها خصيصة جلب المصالح ودرء المفاسد، فالشريعة تأمر بما فيه من المنفعة والمصلحة وتنهى عما فيه ضرر ومفسدة. هذا فشريعتنا كاملة وشريعتنا شاملة وشريعتنا ثابتة وشريعتنا صالحة وشريعتنا جالبة للمنفعة ودارئة للمفسدة.
واكتفي بهذا الكلام الوجيز وهناك المزيد وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. نعم أيها الأخ، لذا قال الله تعالى: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. ما شاء الله، بارك الله فيك. وبعد ذلك أدعو محمد آفريدي وزملاءه لأن يتقدموا أنشودة عربية، فليتفضلوا مشكورين. ورد يا شبل الإيمان، ورد واصدح بالقرآن. ورد يا شبل الإيمان، ورد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. ورد يا شبل الإيمان، ورد واصدح بالقرآن. ورد يا شبل الإيمان، ورد واصدح بالقرآن. ورد يا شبل الإيمان، ورد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. ورد يا شبل الإيمان، ورد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. ورد يا شبل الإيمان، ورد واصدح بالقرآن. أبدا لا يعلو كتاب، أبدا لا يمحو ثواب. أبدا لا يعلو كتاب، أبدا لا يمحو ثواب. أنزله رب وهاب، رب تواب الرحمن. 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 ورد يا شبل الإيمان، ورد واصدح بالقرآن. ورد يا شبل الإيمان، ورد واصدح بالقرآن. ورد يا شبل الإيمان، ورد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. ورد يا شبل الإيمان، ورد واصدح بالقرآن. اتل المصحف فجرا عصرا، تشق روحك هذا الذكرى. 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 تلقى الخير وتلقى الأجر، تلقى الخير وتلقى الأجر. تلقى الخير وتلقى الأجر، وتحرر
أجرى وتحرر فيه الإنسان غرد يا شبل الإيمان غرد واصدح بالقرآن غرد يا شبل الإيمان غرد واصدح بالقرآن غرد يا شبل الإيمان غرد واصدح بالقرآن فيه الحق وفيه النور فيه اللؤلؤ والمرجان فيه الحق وفيه النور فيه اللؤلؤ والمرجان غرد يا شبل الإيمان غرد واصدح بالقرآن نظمك في القلب سحر لا يزول يشعل النور في أعماق النفوس. ما شاء الله، بارك الله في أصواتكم. ولم يبق من الفرع إلا 3 متسابقين، فالآن أدعو الأخ محمد حمزة أن يأتي المنصة ويلقي خطبته حول عنوان تربية الإسلام للناشئة، فليتفضل مشكورا. الحمد لله الواحد القهار، من علينا بالنبي المختار محمد سيد الأبرار، صلى الله عليه وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار، صلاة تجوز حد الإكثار دائمة بدوام الليل والنهار. أما بعد، إخوة الإيمان، إن لكل أمة مستقبلا تأمله وتنشده، ولا يقوم هذا المستقبل إلا على الجيل الناشئ، فأطفال اليوم هم رجال الغد، أطفال اليوم هم حماة الدين وأبطال الوطن، أطفال اليوم هم نواة أمتنا وهم فخرها وعزتها. لذلك لا عجب أن نجد اهتماما بالغا في الكتاب والسنة والتاريخ بتربية الأطفال وتأهيلهم وإنشائهم نشأة ترضي الله عز وجل وتنفعهم في دينهم ودنياهم. فهذا نوح عليه السلام يدعو ولده راجيا له النجاة من عذاب الله، فقال له: يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. وهذا إبراهيم الخليل عليه السلام يدعو ربه قائلا: واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. وعلى منواله كانت ذريته، فيعقوب يوصي بنيه عند موته: يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وأما العبد الصالح لقمان فقد سجل له القرآن وصية من أعظم الوصايا ودرسا من أحسن الدروس، حينما أمر ولده وعلمه وأدبه، فكان من أعظم وصاياه قوله: يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. أيها الإخوة، وبنفس السيرة وعلى نفس الطريق مشى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في تربية أطفال الأمة حتى أخرجهم دينا نشر الإسلام في ربوع الأرض وأضاء النور في أنحاء المعمورة. فسل عن علي كيف تربى في مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم ذلك الطفل الذي أسلم وهو صغير، ثم ما برح حتى قاد المسلمين وصار أميرا للمؤمنين. سل عن أسامة بن زيد حب رسول الله صلى الله عليه وسلم وابن حبه كيف تربى في مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، ثم لم يلبث بعد أن بلغ 18 من عمره حتى ولاه الرسول صلى الله عليه وسلم إمارة جيش في أفاضل الصحابة. سل عن عبد الله بن عمر بن الخطاب كيف تربى في مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم ذلك الطفل الذي أسلم وعمره 7 سنوات، ثم هاجر إلى المدينة قبل أبيه حتى كان رابية من رواة الإسلام وحافظا من حفاظه. سل عن عبد الله بن عباس حبر الأمة وترجمان القرآن كيف تربى في مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، وقد مات النبي صلى الله عليه وسلم وهو لم يناهز الحلم بعده، لكنه كان من أعلم الأمة بكتاب الله وأحفظهم لسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. نعم،
هؤلاء كانوا أطفالا في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، لكن بحسن تربيته لهم صاروا عظاما جبالا، كانوا مصابيح الدجى وأنوار الغسق. لقد كان تعليم النبي صلى الله عليه وسلم لهم وتأديبهم، لأنهم هم الذين سيحملون النور، وهم الذين سيجوبون الأرض نشرا للحق وعدلا للخلق وإماتة للباطل. وأمر النبي صلى الله عليه وسلم بتعليم أولادنا الأدب والصلاة والقرآن وفضائل الإسلام، فقال عليه السلام: مروا أولادكم بالصلاة ل7 واضربوهم عليها ل10 وفرقوا بينهم في المضاجع، رواه أبو داود. هذه هي التربية، وهذه هي الآداب، وهذه هي الرجولة، وتلك هي المدارس التي أخرجت الرجال وعلمت الأبطال. وهؤلاء هم القدوات الذين أنشأوا لنا جيلا لا يعرف طريقا إلا طريق ربه، ولا نهجا إلا نهج نبيه صلى الله عليه وسلم. هذه التربية هي تربية الإسلام للناشئة، ولقد أوجب علينا الشرع أن ننشئهم على ذلك، وأن نربيهم على الفضائل والأخلاق. فعلى المسلمين أن يربوا أولادهم على هذه القيم والمثل والفضائل الإسلامية القرآنية، خاصة في هذه الأزمنة المعاصرة، وفي أيام هذه التقنيات الحديثة التي دخلت كل بيت وهجمتنا في عقر دارنا، والله المستعان. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، بارك الله في علمك وعملك. والآن أمامكم محمد أشرف الإسلام، فليتفضل مشكورا. الحمد لله الذي علمنا ما لم نكن نعلم، والصلاة والسلام على رسوله الأكرم وعلى آله وأصحابه المحترم. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. أصدقاء الصفوة، من الذي لا يحب النور والضياء؟ ومن الذي لا يحب القمر المتلألئ في ليلة ظلماء؟ ومن الذي لا يعجبه المصابيح في غرفة معتمدة؟ وهكذا العلم هو قمر متلألئ ومصباح منير، لأنه ينور القلوب والأذهان ويهدي إلى الصراط المستقيم، فهو محبوب لدى الناس، وهو الذي فضل وأكرم آدم نبينا عليه الصلاة والسلام على الملائكة. إخواني البررة، إننا مسلمون آمنا بالله ورسوله، فكيف لا نتعلم العلوم الدينية ونتزين بالآداب الإسلامية؟ المسلم لا يخلو إما أن يكون عالما أو متعلما لكي يحصل على الدرجات التي بينها الله العزيز القدير في القرآن المجيد. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب. يا أيها المستمعون الكرام، العلم إما يغتزي إلى العلوم الدينية أو العصرية، كلاهما يكرمان الناس. ذو العلم حيث ينزل يكرم، الذي يلتمس الطريق لحصول العلوم العصرية يكرم في الدنيا الدنيئة وهي ظل زائل، والذي يلتمس الطريق لحصول العلوم الدينية يكرم في الدنيا كذا في الآخرة، والعزة تدوم له لا تزول قائمة به. أحبائي الأعزاء، أنتم أولو الألباب وأنتم ذوي العقول والأذهان، فبذلوا الجهود وشمروا عن ساق جدكم للحصول على العلوم الدينية. قال الشاعر: بقدر الكد تكتسب المعالي، بقدر الكد تكتسب المعالي، ومن طلب العلا سهر الليالي. اصبر على ما تعاني في السلوك درب النجاح من شتى المشاكل والمصاعب، ومن قلة النوم وسهر الليالي.
لأن العلم ذروة إقبال العزة في الدنيا والآخرة ويحتاج إلى الأصول إليها تضحيات كل غال ونفيس. اللهم وفقنا للعلوم النافعة ولما تحب وترضى. آمين يا رب العالمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، بارك الله فيك. نسأل الله العلي العظيم أن يرزقنا علما نافعا وعملا صالحا، آمين. وبعد ذلك أدعو المتسابق الأخير محمد أبو بكر فليتفضل مشكورا ويلقي خطبته أمامنا حول موضوع إنك لعلى خلق عظيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أما بعد، يا إخواني وزملائي، إني أريد أن أتحدث أمامكم بهذه المناسبة السارة حول الآية القرآنية إنك لعلى خلق عظيم. يا إخواني وزملائي، حينما نطالع السيرة النبوية ونتعمق في عمقها وكنهها فنجد أن هذه السيرة سيرة كاملة، سيرة شاملة، سيرة باهرة، سيرة معجزة، سيرة فائقة، سيرة متطهرة، سيرة عطرة نيرة، سيرة تهوى إليها القلوب وتشتاق إليها النفوس. إنها تتنزه عن العيوب والنقائص، تتنزه عن الرذائل والخصائص، تتطهر عن كل شائبة من شوائب الدناءة والخصاصة، شائبة من شوائب اللا خلقية واللا دينية، شائبة من شوائب الظلم والجور، شائبة من شوائب المنكر والفحشاء. خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. يا إخواني البررة، لكن الناحية الخلقية لهذه السيرة النبوية الوضاء ناحية فريدة تتجلى فيها النماذج العالية الباهرة من السلوكيات الإنسانية، تتجلى فيها الصفات النبيلة الخارقة، تتجلى فيها المكارم المعجزة من التواضع والخضوع، تتجلى فيها العملية من العفو والكرم، تتجلى فيها المعالم الفائقة من الجود والسخاء، يتجلى فيها كل شيء من الصفات الإنسانية المتحببة لدى الناس أجمعين، من العطف واللطف، من الرحمة والشفقة، من البعد عن الكبر والغطرسة، من التودد والمحبة، من المؤاساة المؤاخاة، من التعاون للبائسين الملهوفين، من المعاضدة للعاجزين المكروبين. لذلك شهد الله تبارك فقال إنك لعلى خلق عظيم. يا إخواني، هذا معلوم لديكم أن نبي الأمي الكريم تحمل المصائب العظيمة والفتن الهالكة. إنه واجه المشاكل والعوائق، واجه المخالفة والمعاندة، واجه الأذى والتكاليف، واجه الأخطار والأحداث، واجه الاعتداءات الغاشمة والسلوكيات البربرية، واجه الشتم والسب، واجه المقانعة والمضاربة إلى مدة مديدة في الحياة المكية التي تستغرق 13 سنوات من أعدائه اللدود والكفار والمشركين، حتى ضاق به العيش ضرعا وضاقت عليه الأرض بما رحبت، فهاجر وطنه العزيز وتحمل الفراق وغم الفراق حتى تم له النصر الإلهي وظهر له الفتح الأبلج. إنا فتحنا لك فتحا مبينا. وتخضع له الجزيرة العربية كلها، وتطاوع له المجتمع الجاهلي طوعا وكرها، فكان في وسعه وقدرته أن ينتقم من الأعداء ويقتلهم ويعذبهم ويتخذ الاعتداءات الجائرة ويقضي عليهم قضاء حتميا. يا إخواني، لكنه لم يسلك مسلك الحكام الظالمين،
لم يسلك مسلك الطغاة المتجبرين الذين يتولون الحكومات فيبيدون المخالفين إبادة غاشمة وينتقمون أشد الانتقام. إنه إعلانا سافرا، إنه أعلن فقال لا تثريب عليكم اليوم وأنتم الطلقاء، أفا عمن ظلم، أفا عمن أسى، أفا عمن جفا وغف عليه. واكتفي بهذه القول من الشاعر: مضت الدهور وما أتينا بمثله، مضت الدهور وما أتينا بمثله، ولقد أتى فعجزنا عن نظرائه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وهنا نعلن بانتهاء الحفلة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.